اسمح لي أن أسألك سؤال. ماذا سيحدث لو أصيب أفضل لاعب في فريقك غدا؟ هل تملك بديل أم أن موسمك كله سينهار بسبب إصابة واحدة؟ كثير من اللاعبين يظنون أنهم بنوا فريقا قويا، بينما هم في الحقيقة بنوا أفضل 11 لاعب فقط. أما الفريق الحقيقي فيبدأ من اللاعب رقم 12، واليوم سنكتشف لماذا. زي ما قلنا اتعرفنا دلوقتي على شخصية الفريق، وعرفنا مين هم اللعيبة الذين سيعتمد عليهم النادي، ولكن قلنا في إصابات وفي إيقافات. هل قائمة نادي النصر قادرة على الصمود طوال الموسم؟ للإجابة على هذا السؤال بنظر إلى أمرين. هل يوجد لاعب أستطيع أن أعتمد عليه في كل مركز؟ على سبيل المثال سعد الناصر هو الظهير الأيسر للنادي. هل هناك من يستطيع أن يلعب في هذا المكان؟ مارتينيز أشك. عبد الله مستحيل. سيمكان صعب جدا. إذا أنا عندي ثغرة في هذا المركز. بهذه الطريقة هتعرف كل مركز رئيسي، أعرف من الذي يعتمد عليه الفريق فيه. خلي بالكم أنا لا أختار التشكيلة المثالية، أنا فقط أتأكد أن كل مركز أصبح له صاحب واضح. النقطة الثانية زي ما قلت لك، اسأل نفسك إذا غاب هذا اللاعب مين اللي بيعوضه؟ هل لدي بديل جاهز؟ ولا إصابة واحدة ممكن إنها تجبرني على تغيير الفريق كله؟ هنا تبدأ القراءة الحقيقية للقائمة بتاعتك. لو غاب أحد قلبي الدفاع مثلا، هل هتبقى تشعر بالاطمئنان ولا هتضطر انك انت تغير طريقة لعبك بالكامل؟ اذا وجدت مركز لا املك له بديلا مناسبا فقد اكتشفت اول نقطة ضعف في قائمتي. ولاحظ انا هنا لا ابحث عن افضل بديل ولا اقارن بين اللاعبين، انا فقط احدد اين اشعر بالامان واين اشعر بالقلق. هذه المعلومة ستكون مهمة جدا عندما نصل ان شاء الله رب العالمين الى حلقة الانتقالات في هذه السلسلة، سلسلة تعليم لعبة الفوتبول مانجر 26. لغاية دلوقتي عرفت شخصية نادي النصر، عرفت أنا أعتمد عليه في الفريق، وعرفت إذا كانت قائمتي متوازنة ولا لأ. ولكن يفضل سؤال قد يفسد كل شيء، هل غرفة الملابس هتساعدني ولا هتعوقني عن النجاح؟ كثير من اللاعبين بيعتقدوا ان اول معركة للمدرب بتكون داخل الملعب، ولكن الحقيقة ان اول معركة ليك بتكون داخل غرفة الملابس. اذا خسرتها هتصبح بقية القرارات اصعب بكتير جدا. عشان كده نفتح شاشة الديناميكيات. اول شيء اسأل عنه، هل هؤلاء اللاعبين سعداء ولا لا؟ هل قادة الفريق عندك هيدعموك ولا لا؟ اللاعب القائد او اللاعب المؤثر بشدة له تأثير شديد على بقية الفريق، لو زعلته الفريق كله هيزعلك. انظر ايضا الى المجموعات، هل المجموعة منسجمة ولا لا؟ شوف نفسك هتبدأ الموسم وانت بتحل مشاكل داخلية. زي ما قلنا شوف الفريق هل هم مجموعات منفصلة كثيرة. لاحظ ان الفريق لا يمكن أن يكون كل كتلة واحدة، هتجد مجموعات اجتماعية مختلفة، ولكن هذا لا يعني وجود مشكلة، ولكنه يعني أنني سأكون أكثر حذرا عندما أشتري لاعبين جدد أو أتعامل بشكل سيء مع بعض اللاعبين. ولاحظ هنا أننا مش بنحلل كل حاجة، أنا فقط بتعرف على البيئة اللي أنا هعمل فيها، لأن التدريب والتكتيك والتعاقدات كلها هتتأثر بهذه البيئة. يبقى نكرر دائما، اللاعب ليس مجموعة من الأرقام، إنه جزء من غرفة الملابس وجزء من مجموعة وجزء من منظومة بشرية متكاملة. قد تملك أفضل فريق على الورق، ولكن إذا خسرت غرفة الملابس فلن تنقذك الأرقام. المدرب مش بيدرب 11 لاعب، ولكنه يدير مجموعة من البشر. حتى الآن عرفنا شخصية نادي النصر، عرفنا هنعتمد على مين، وقرينا أهم اللاعبين، وعرفت فين هشعر بالامان وفين هشعر بالقلق. وانت دلوقتي حاسس انك انت بتعرف الفريق كله، ولكن الحقيقة انت ما زلت في اليوم الاول. لهذا هناك خطر اريدك ان تتجنبه. لا تحاول ان تخرج بحكم نهائي على كل لاعب من هؤلاء اللاعبين. بعض اللاعبين قراراتهم سهلة، رونالدو، بروزوفيتش، ساديو ماني، وهتعرف بسرعة ليه الفريق بتاعك بيعتمد عليهم. ولكن ليست كل القائمة بهذه السهولة. قد تجد لاعب شاب لم يحصل على دقائق كافية، أو تجد لاعب عائد من إصابة، أو تجد لاعب لا تبدو قيمته كبيرة جدا على الورق، ولكن ربما يناسب أسلوب لعب معين أكتر من غيره. هنا
كثير من المدربين بيقعوا في خطأ، يقول أنا لن أستخدم هذا اللاعب، أو أنا هبيع هذا اللاعب، أو أن أنا سأعير هذا اللاعب، فقط لأنه لم يجد إجابة سريعة. سأل الثلاث أسئلة ولم يجد إجابة سريعة. أما أنا فأصنع قائمة صغيرة أسميها لاحقا. كل لاعب لا أملك عنه أدلة كافية أحطه فيها، أراقبه في التدريبات، أشركه في مباريات ودية، أمنحه دقائق لعب عندما تكون النتيجة مريحة، وأرى كيف يتصرف داخل الملعب. صدقوني يا جماعة، أنا شخصيا بعض اللاعبين الذين لم أكن أعتمد عليهم على الإطلاق، عندما اضطريت أن ألجأ إليهم في بعض المباريات غيروا وجهة نظري تماما، وأصبحوا هم اللعيبة الأساسية في الفريق. لأن بعض اللاعبين مش هتكشفهم شاشة الخصائص بتاعتهم، هتكشفهم المباريات. عشان كده بنقول في اليوم الأول لا تجمع قرارات، اجمع أدلة، وعندما تصبح هذه الأدلة كافية هيصبح القرار بالنسبة لك أسهل. وتذكر ان اليوم الاول مش لازم تحسم فيه مصير كل لاعبي قائمة الفريق الاول. الهدف انك انت تعرف ايه القرارات التي اصبحت جاهزة، وايه القرارات اللي محتاجة بعض الوقت، لان قرار مؤجل قد يكون افضل كثير من قرار سريع هتحاول تصلحه بعد كده في المستقبل ومش هتقدر. لو رجعنا لبداية الفيديو هنفتكر ان احنا فتحنا اللعبة واستلمنا فريق النصر وما كناش عارفين هنبدأ من فين. عندنا كثير من اللاعبين، عندنا عشرات الشاشات ومئات الارقام، وكان من السهل جدا انك انت تضيع وسطها. ولكن دلوقتي اكيد انت لم تعد تنظر الى الفريق بالطريقة نفسها. اصبحت تعرف ان البداية ليست من شاشة التكتيك، ولا من سوق الانتقالات، ولا حتى مين افضل لاعب عندك في الفريق، بل البداية من فهم الفريق نفسه، قراءة شخصية الفريق، ثم معرفة من يعتمد عليهم النادي. وزي ما اتعلمت ازاي تقرا كل لاعب بثلاث اسئلة بسيطة: ايه اللي بيميزه؟ ايه الشيء الذي لا اطلبه من هذا اللاعب ابدا؟ وهل اللاعب يمنحك اكثر من حل؟ ثم اتعلمت ازاي تنظر الى قائمتك كمدرب، هل كل مركز له صاحب؟ وهل يملك بديلا اذا غاب؟ ثم القينا نظرة على غرفة الملابس علشان تعرف البيئة اللي انت هتشتغل جواها. واخيرا قاومت الرغبة في اصدار حكم سريع على كل لاعب في الفريق. لو خرجت من اول ساعة وانت عارف من الذي يقود الفريق، واين تكمن قوته، واين تكمن مخاطره، واي اللاعبين يحتاجون الى فرصة قبل الحكم عليهم، فقد حققت هدف اليوم الاول. ولاحظ حتى الان لم نختار اي تكتيك، وما عملناش اي صفقة، ولم نغير مراكز اللاعبين. وهذا ليس نسيانا بل ترتيبا. المدرب الجيد لا يبدأ بالسؤال كيف اريد ان العب، يبدأ بالسؤال ما الفريق الذي املكه اصلا. عندما تعرف الإجابة يصبح اختيار التكتيك نتيجة طبيعية وليس مجرد تخمين. لو أنت بتتابع السلسلة بالترتيب فهناك قائمة تجهيز شرح لعبة الفوتبول مانجر من الصفر. ليه أغلب المبتدئين بيقفلوا اللعبة؟ وأنصحك بشدة أن تشاهد هذه القائمة، دليل المبتدئين في لعبة فوتبول مانجر 26 الشامل. هتجد فيها الكثير من الفيديوهات اللي هتخليك قادر تبني فريقك بشكل جيد جدا. في الحلقة القادمة إن شاء الله رب العالمين هننتقل خطوة أخرى، إزاي نختار أسلوب اللعب اللي يناسبنا، لأن كل تكتيك ناجح بيبدأ بسؤال واحد: مين هم اللعيبة اللي هطلب منهم تنفيذ هذا التكتيك؟ إذا أعجبتك الحلقة لا تنسى أن تدعمنا بزر اللايك والاشتراك في القناة. وإلى أن ألقاكم إن شاء الله رب العالمين في حلقات قادمة، أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.